انا خدتها ورث عن ابويا وكده، انما كشغل ما هياش مش شغلانه تفتح بيت دلوقتي، هي بس عشان خدناها تورثناها، فما ينفعش ان احنا نسيبها. هي الشغلانه بدات تقع تقريبا من 5 سنين او جايز يزيد كمان. طبعا الشغلانه دي ان احنا وارثينها عن ابونا تقريبا 35 سنه. فهو طبعا انا خدت شغلانه حبا في والدي طبعا، لان ده مثل الاعلى، وحبا برضه في الشغلانه، يعني ابويا حببني فيها، يعني والدي حببني في الشغلانه. كان في خير عن الوقت، يعني كان في خير عن الوقت، رغم ان كان لسه الامكانيات ضعيفه، وب10 15 لمبه من قد الفرع، بس كنا شغالين وما كناش بنبطل شغل يوميا من مكان لمكان لمكان لمكان. وطبعا الوقت بقى الصالات والقاعات والكلام من ده غطى على ايه، على الحفلات بتاعتي. فقعدت فين وفين عم تعمل شغلانه. احنا شغالين، ما بقولكش احنا مش شغالين، احنا شغالين بس مش زي الاول. طبعا في تطورات كتير في المعدات، بس للاسف جايه في زمن مش مظبط يعني. باسم ابو حسن، باسم برايز، باسم العباصير الكبير والعباصير الصغير. قول يا عمار. انا شغال في المهنه ديت من حوالي 15 سنه او 17 سنه. لا، المهنه زمان يعني من 10 سنين او من 10 سنين بالظبط. الواحد كانت انا عن نفسي انا بتقعد بالاربع ايام ما انامش. تحل من فرح نعلق فرح، نحل من فرح نعلق فرح ميتم. طب دلوقتي بقى ما عادش. يعني الشغلانه، انا عندي شغلانه النهارده. الشغلانه ديت اخر شغلانه عملتها كانت الشهر اللي فات. يعني كل شهر الواحد بيعمل شغلانه دلوقتي. هو كان متعب ومرهق اكتر من دلوقتي. يعني الوقت بقى فيه يعني في بلايط. كان الاول كله ازاز زي ده كده. فهو انت كده بتركب السلم وكده بتركب السلم. بس يعني الوقت ميزتها الوقت اللي يعني ما فيش فيها خسائر كتير. بس هو اول يوم لا ببقى مجهز عدة علبيات وسايبها قدام الباب. باجي الصبح هحمل العده في العربيه واروح اعلق الفرح. بنشوف ايه اللي متعلق او ايه اللي بيناسب الفرح وبنعلقه. نعلق شويه نجف يعني نظبط الفرح. شغلانه متعبه، مش سهل، بس برضه بترجع لمزاج الواحد. دايما بيشوف يحب يشوف الشغلانه قدام منه وحلاوتها. يعني انا احب اشوف الشغلانه كده وحلاوتها والاضاءه بتاعتها. والله ربنا معانا.